السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم الحريفي عبد الرحيم. اليوم روزه جديدة. هاد الروزه هادي هي راه بلديه والسميه ديالها روزه متمنه. كما شفتوا دابا خلطنا العجنه، خوينا في الروزه، كنحكوه مزيان بهاد الطريقة، حيت هي راه بلديه خاصها ضروري تحك مزيان وتخبط مزيان باش ما يجيش فيها السيفلور. ماشي بحال من الروزه ملي كتكون رومية، يعني راه ماشي ضروري تخبطها بزاف وتحكها بزاف، دوز عليها وخبطها بشوية. اما هادي روزه بلديه ضروري خاص تحك هذاك الزواق ديالها مزيان وتخبطها مزيان باش ما يجيش فيها السيفلور. كما شفتوا دابا غادي نبداو نخبطو في الروزه، نخبطوها مزيان. هادي ضروري فين ما تكون عندك شي حاجة بلديه خاص ضروري تخبط الروزه مزيان، وحتى العجينة ما ديرهاش قاصحة بزاف، تكون محركة مزيان باش تكرم بالزربه، ولكن تكون العجينة شوية خفيفة. كما شفتوا دابا كنخوي فيها الشا، ما تكونش عاقده بزاف باش ما يجيش فيها السيفلور وال client ما يتقلقش، يبقى ديما يرجع عندك. وديما staffeur خاصو يكون معلم مزيان، الا ما كانش معلم يجي عندنا المعلم يتعلم مزيان. هذا هو اللي كاين. ودابا كما شفتوا غنديروا الفيلاس، فيلاس هو محلول مزيان، زغبه زغبه ضروري باش الى المعلم بغى يقطع شي pièce ولا شي حاجة ما يوحلش ليه المنشار. وندخلوا الفيلاس بال raclette ولا باليد، كل معلم وكيفاش كيخدم. كاين اللي كيدخل بال raclette، كاين اللي كيدخل باليد. تا المعلم اللي علمك انت علاش ولفتي، هادشي اللي كاين. هيا ندخلوا الفيلاس بال raclette هكا مزيان باش الخيوطه ما يبقاوش خارجين، باش المعلم من يحك الروزه في ال plafond ما يبقاوش داك الخيوطه خارجين ويعانكشوا القباص ويعانكشوا السباغ. كما شفتوا ندخلوا الفيلاس مزيان. دابا راه العجنه دابا راه طلعات، يعني تولي تهزها باليد. المرحلة الثالثة كتولي تهز القبص غير باليد، ما تبقاش تهزيه بالسطله، حيت كتكون العجينة شوية شربات شوية، باش يلاه تسرحها بيدك وتمنشرها تمنشرها مزيانه صافي. كما شفتوا دابا غادي ندخلوا الفيلاس مزيان. تحط شوية هنا شوية هنا، عينك ميزانك، حط داك الشي عبار، عينك ميزانك، هادشي اللي كاين. نحطو الصايل ديالنا ونسرحو. دابا راه قربنا نوصل للمرحلة الاخيرة، كنسرحو القبص بهاد الطريقة هادي، وحاول maximum القبص ما تخرجش برا. كما شتي الطابله راه نقية والجلده نقية من الجناب. الا كنتي كطيح القبص بزاف في الطابله وترجل لك الدنيا، راه حاول ما تتعلمش العفن. المعلم راه هو النقا، لا في حوايجو لا في طابلتو ولا في جلودو ولا في دوزانو. ديما الدوزان تسال الجمعية تكون ناضي، تنقى الطابله ديالك، تنقى الجلود، باش ديما تلقاهم موجودين ناضيين. يجي الصباح تلقى كلشي موجود، ما تجيش مع الصهد تنقي وتقاد تلقى كلشي مقاد. كما شفتوا دابا غادي نمصرو الروايز ديالنا، وغادي نتسناو تتكرم حتى واحد 10 دقائق تقريبا. اللي كانت العجينة محركة مزيان راه 10 دقائق كافيه. نكرطوها مزيان، نقاو الطابله مزيان، نكرطوها كما شفتوا معنا. ضروري تكرط fini باش ملي تحيد الرويزه تبان نقية finition. حاول ديما ملي تكون تكرط في الجلدة ما تدخلش في القبص، حدك الجلدة ما تدخلش في الروزه. هاهي مقادم فينيا ناضيه الاخوان. ضروري تخلوا لي التعاليق ديالكم، ديروا لي partage، دعموا هاد الحرفي. كما شفتوا دابا راه تسنيت واحد 10 دقائق من بعد وغادي نحيدها. راه التحيات ديالها شوية قاصحة ولكن دايزه، ضروري فيها شوية الجران حيت البلدية الزواق ديالها قاصح شوية. ضروري خاص تخليها تكرم مزيان وتاكد بانه كرمت، حيت لما تاكديش بانه كرمت راه غتبغي تجر والزواق ديالها كامل غادي يطير وغتفرم. خليها واحد 10 دقائق على الاقلية، العجينة تكون محركة مزيان. ها هي الرويزه ديالنا خرجت بسلام. كي جاتكم الرويزه ديالنا بلديه متمنه، راه يمكن لك تديرها فوق plafond ولا تحك نيشان، ديرها مع كورينيزات. كاين كورينيزات زوينين كيجيو مع نعاوره تامونيش. وهذه هي النتيجه. متنساوش like و partage و commentaire زوين.